طيب اول سنه لما قررت ان انا اسافر قررت ان انا اسافر بلد انا نفسي اروحها، بلد انا عارفه ان انا بتكلم لغتها اصلا، فكنت عارفه ان انا مش هيواجهني حكايه اللانجوج بروبلم واللانجوج بارير بقى والكوميونيكيشن بروبلم والكلام ده كله، لان انا بتكلم اللغه بتاعتهم، فحسيت ان الموضوع هيبقى لطيف فهروح له. فلما رحت لقيت لما دورت لقيت في اسطنبول وفي كل الحتت اللطيفه دي اللي الناس كلها عارفاها، بس ما لقيتش البروجكت اللي انا عايزاه. انا كنت بدور على حاجه ماركتنج بس ما لقيتش اللي انا عايزاه، بس لقيتها في حته في بلد في ايجيا اللي هي كانت سيتي في ايجيا اللي هي كانت ادنا. في حد هنا رايح ادنا؟ طيب ادنا از ماي بيجست ادكشن ايفر في تركيا، بس في اكبر حته بحبها اقول لكم ايه هي. لما جيت رحت كانت البروجكت اسمه كان بتاع ماركتنج، احنا كنا حوالي 15 حد، بس ال 15 هنتقسم على 4 كومبانيز او 3 كومبانيز. ف يعني اتقسمنا خلاص. كنت مع في الكومباني هي كانت ان جي او، هي كانت خاف دي كانت ان جي او بس كانت عامله بارتنرشيب مع الجفرمنت، فكنا كل يوم بنروح للمحافظه ونقابل المحافظ عشان بنعمل معاه كونتراكتس وبنعمل معاه اسمها ايه بارتنرشيبس جديده وبناخد منهم فلوس على مش عارف ايه على الكلام ده كله، وبنطلع في الجورنال معاه. وكنت انا بطلع في الجورنال عشان كنت بترجم له كل حاجه كان بيقولها لبقيه الانترنز اللي كانوا موجودين. ففي اخر يوم لبسنا فيه قالوا لنا البسوا فيه اللبس اللي بيدل على بلدنا، فانا قررت البس اللبس بتاع كان اللبس بتاع نانسي عجرم يا جماعه معلش كنت بحبه فلبسته. كان معايا بنت باكستانيه وولد باكستاني وبنتين تونسيين، كنا احنا بس اللي في الكومباني. صورنا ونزلنا الخبر عننا في الجورنال. بعد كده خدت رئيس البلديه هناك البورتريه بتاع العلم العثماني عشان كنت بتكلم تركي وهو اتفاجئ وقال لي بتتكلمي تركي ازاي؟ اتعلمتي منين؟ قلت له اقول لك بص في التريقه قال لي قلت له من المسلسلات، قال لي انت بتترجمي من المسلسلات؟ قلت له والله فراح قام اداني البتاعه دي. هنتكلم عن اهميه الاي بي بودي. الاي بي بودي ده يا جماعه هيبقى يور كومبانيون هناك، اي حاجه هو اللي هيعملها لكم او هي اللي هتعملها لكم، اي حاجه هيساعدكم، بس ده لو انتوا ما ركبتوش عليه. يعني الاي بي بودي لو حبوكوا سواء في تركيا او غيرها، لو حبوكوا بالذات في تركيا عشان في تركيا الاتراك لما بيدخلوا من حد بيجيبوا اخرهم هيزعلوك، هيخنقوك في عيشتك فتحس ان انت عايش حياه ملهاش اي 30 لازمه. فحببوا الناس فيكم، بتوع عايزين فيكم، وكل الناس اللي انتوا بتشتغلوا معاهم فيكم، الموضوع هيبقى لطيف. ده كان الاي بي بودي بتاعي. اتعرفني على الفاميلي بتاعتي كلها وكنت بروح معاهم. النهارده في عليا برضه عند جدتي تيجي اجي ما اجيش ليه؟ كنت بروح. النهارده احنا رايحين الفاميلي كلها مع بنات خالتي وكل حاجه سيدي تيجي والله هاجي ما بعترضش. كنت بروح كل حاجه، اي حته هم رايحينها، اي فرح، اي حنه، اي خطوبه كانوا بياخدوني معاهم عادي. كنت بروح كنت بنبسط. راحوا حنه كلموني قبلها ب3 ايام، علي احنا اتعزمنا على حنه واحنا قلنا لهم ان احنا هنجيب حد معانا تيجي. قلت لهم هو الحد ده مين يعني؟ انتي عايزه تيجي؟ قلت لهم اجي مش ليه. نزلت اشتريت اللبس ورحت معاهم الحنه. افتح الفيديو اتعلمت دبكه من ال 28 دبكه بلغه التركيه. She was my manager, she was the manager of the company. Until that day, she's like my mother. احنا بنتكلم كل يوم
ساندل شيز ماي فريند، وهتيجي مصر انا اللي هقابلها. فلو انتوا حبيتوا الناس فيكم هتتبسطوا جدا. انا غيرت الهوست فاميلي بتاعتي عشان الناس اللي مش عايزه تقعد في هوست فاميلي في تركيا. انا اللي اخترت ان انا اقعد في هوست فاميلي، وغيرتها مرتين عشان انا قعدت اطول ديوريشن ساعتها. الهوست فاميلي الاولانيه كان عندهم بنت صغيره، كان عندها اوضتها بس كانت بتيجي تنام معايا في الاوضه. يعني كل واحد فينا المفروض والله كانت قاعده في اوضه، بس هي كانت بتقرر انها تنط في اوضتي بالليل عشان خايفه تنام لوحدها. يا بنتي حبيبتي انت بتنامي طول السنه لوحدك، قالت لي لا اصل انا عايزه اتكلم معاكي. رحت الهوست فاميلي الثانيه اضطريت اقعد معاها، كان عندهم ولد، عشان لما الفاميلي دي قررت ان هي تسافر ما لقوليش هوست فاميلي ثانيه غير الفاميلي دي عندهم بنت وولد. فلما قلت لهم الكونسبت بتاعتي ان انا مش عايزه اقعد مع ولد، فخلوه ان هو يا عيني قاعد في الليفنج طول اليوم، ما بيطلعش بره الليفنج غير لما يكلمني يقول لي ينفع اطلع بره الليفنج، عشان انا قلت لهم دي الكرايتيريا بتاعتي. هما بيشربوا، سالتني بتشربي؟ قلت لها ما بشربش. بتصلي؟ بصلي. بس مش هندخل اوضتي طول ما احنا شاربين. فهم عندهم حته احترام الغير، فانتوا لو احترمتوهم هم يحترموكوا جدا وهيعملوا كل اللي انتوا عايزينه. كنت انا والبنت اللي هي بتاعت الهوست فاميلي الاولانيه كان عندنا كده حته خبل وتخلف عقلي شويه، كنا بنرقص كل يوم وبنعلي الصوت والجيران يقعدوا يخبطوا. ايه وطوا الصوت، كانت مامتها بتعاقبنا احنا الاثنين اما ما بننزلش بعدها او بتخلينا نمسك البيت. حاجه من الاثنين يعني، بس عشان احنا كنا بجد بنعلي الصوت لدرجه ان الشارع البواب تحت سوا. افتح الفيديو ده كان جزء من المحاضره. هو الصوت كده واطي بس هو الموضوع كان مسموع تحت يعني. فكان كل يوم نفس الوضع ده. فدي كانت ميزه الهوست فاميلي، غير ان هم يعرفوك على الكالتشر كلها. انتوا بتبسطوا جدا في البدايه دي. سافرت فين في تركيا عشان الناس اللي عايز تعرف ايه احلى حاجات في تركيا. انا كنت في أدنا. أدنا بلد سيتي حلوه جدا. يعني أدنا لسه محتفظين بجزء من الكالتشر القديمه بتاعتهم. لسه بجزء ان البنت لازم ترجع ما ترجعش متاخر، مش عارف ايه، لسه محافظين على الجزء القديم بتاعهم سن، مش كله بس محافظين على الجزء القديم، مش زي ناحيه يوروب. أدنا في اخر ايجي بتاعها، فأدنا اكتر حته حر في تركيا والدويه عشان تبقوا عارفين بس. والشمس قويه جدا فيها، كل برضه ان الموضوع ده حر جدا، بس مش زي هنا، مش لدرجه هنا، بس هي بالنسبه لتركيا هي حر جدا. جنب أدنا روحوا مرسين، هي جنبها، هي اللي فيها بحر. رحنا مرسين، كلنا رحنا مع بعض، بتوع ايسلند كلنا رحنا مع بعض. بعدين رحت انا وثلاث بنات من اللي معايا في البروجكت، رحنا انطاليا. انطاليا حلوه بس انطاليا غاليه، وانطاليا ما تتقعدش فيها بالنسبه لي غير يومين ثلاثه كفايه. ما فيهاش حاجه تتعمل كتير غير بحر ومش عارف ايه وشويه حاجات تتشاف والشلال وخلاص. اكتر حته حلوه في تركيا بالنسبه لي مش اسطنبول، مش الكليشيه بتاع الناس كلها ان اسطنبول دي احلى حته في تركيا. اسطنبول دي بالنسبه لي مش تركيا. اللي بالنسبه لي كانت احلى حاجه في تركيا كانت ازمير. ازمير كانت يعني برضه محافظين على الحاجات القديمه بتاعتهم جدا، بس احلى بحر، احلى قعده، البيوت بنفس المنظر اللي انتم شايفينه تحت ده. هي دي ازمير بالظبط. فانا دي كانت بالنسبه لي heaven on earth في تركيا. بعدها رحت جنبها، اكتشفت ان انا لسه معايا 3 ايام هي مديهوني اجازه في الشركه. ارجع؟ لا مش هرجع. رحت لقيت في سيتي جنب ازمير اسمها مارماريس، جنبها فاتينا. رحت الاثنين، مش معايا فلوس وبقعد في هوستل، ما بقعدش في اوتيل، بقعد في هوستل فما بصرفش كتير. رحت بعدها مارماريس وفاتينا. اخر حاجه رحتها كانت اسطنبول. اسطنبول نصين، اسيا واوروبا. مين رايح اسطنبول اسيا؟ ماشي. اسطنبول اسيا احلى حاجه ممكن تروحيها فيها موضه ده الساحل بتاعهم، ده احلى حاجه هناك. اسطنبول اوروبا يا جماعه بليز، اللي ناوي يروح اسطنبول اوروبا يا ريت ما تقعدوش في تاكسي، عشان التاكسي ده اسوء شيء في اسطنبول. لان التاكسي الاتراك نفسهم ما بيروحوش. هم اصلا تعرفت على بنت هناك بتقول لي هو انا عمري ما رحت هناك تاكسي، انا عندي 22 سنه وما رحتوش. اسطنبول اوروبا بالنسبه لهم هي شطاش والتكوين نشانتاش، اللي هو شارع الاغنياء بمعنى اصح، هم معرفينه كده. هي دي اسطنبول، والسلطان احمد والكلام ده كله، دي اسطنبول بالنسبه لهم، مش تاكسي يعني. انا كان حلمي ان انا اروح تركيا، حققت. كان حلمي ان انا اطلع انترنشيب ماركتنج، حقق. ان انا اتعرف على ناس جديده، تمام. ان انا اتكلم تركي، انا كنت بكلم نفسي في المرايه هنا عشان مش حد عارف يتكلم تركي غيري تقريبا، حقق. كان حلمي الخامس ان انا اشوف حاجتين غير تريقه.
كونسبت بيطلع عليه انا حظ، فبدور على الكونسبت لقيت الكونسبت بتاعه مش الاسبوع اللي جاي اللي بعده، فغيرت البلانز بتاعتي عكستها ان اسطنبول هروح على الاسبوع اللي بعده، حجزت في الكونسبت بتاعه ورحت الكونسبت واتبسطت. وكانت اول مره مامتي توافق ان انا اقعد بره البيت لغايه الساعه 12 بالليل عشان قعدت هناك من 6 ل 12 بالليل. دي كانت اول مره امي توافق. هم بيتكلموش انجلش بس بيتكلموا الماني عشان تاني لغه فيهم عندهم الماني، بس بيتكلموا انجلش بيمشوا حالهم بمعنى اصح. لو اتخانقوا منك مش هيردوا عليك، ولانهم ممكن يكونوا فاهمين بس والله ما هيردوا. بس لو انت تمام وسالت السؤال بطريقه لطيفه وحسستهم ان انت بجد انا مش فاهم حاجه ومتسوح هيردوا. ف يعني حاولوا حته ان انتوا ما تتخانقوش، وبيحاولوا بكل الطرق. يعني في بنت كانت معايا ما بتتكلمش تركي وما كنتش نازله معاها، سالت عن عنوان الراجل ما ردش عليها، اتصرفت كلمتني في التليفون وانا رديت على الراجل. بعد مره ثانيه راحت فتحت له جوجل وراحت كتبت له اللي هي عايزاه. هم خدومين جدا عندهم الحته دي، وممكن لو انت تايهه في الشارع او لو انت تايه في الشارع يوصلوك لغايه المكان اللي انت عايزه، حتى لو ما يعرفكش وبتركب معاه العربيه. انا كنت تهت في ازمير بعد ما اتمشيت 8 ساعات ما كنتش واخده بالي منها، كنت بتمشى 8 ساعات وان انا بعيده عن المكان اللي انا كنت قاعده فيه ب8 ساعات. يا جماعه انا فين؟ انا فين؟ مفيش، انا ما اعرفش انا فين. فلقيت كمين ظباط فقلت له اللي حصل، قعد يضحك عليا يا بنتي انت بعيده عن الحته اللي انت قاعده فيها دي 8 ساعات. قلت له معلش كم اروح ازاي؟ فوقفت لي العربيه وجبت والست ما اعترضتش ووصلتني. هم عندهم حته humanity comes first، بس if they hated you ربنا ما يوريكم اللي هيحصل. استغلوا حته ان هم بيدوا ديسكاونت كتير للستودنتس في تركيا، بس لازم تروحوا معاكم international student card. او اي سي كارد من سي اي بي او اتش اس بي سي، كذا حاجه. اي اس اي سي اي سي كارد من اي بنك. معظم البنات في الجروب بيعملوا ايه؟ مين قال؟ سي اي بي بيعملوا، اتش اس بي سي بيعملوا، هو ده يعني زي يعني كريدت كارد عادي بتحط فيه فلوس تسحب منه عادي، الحياه تمام زي ما هي، بس ده اثبات ان انت انترناشونال ستودنت. هناك في تركيا في مشكله ان الاتوبيسات الكبيره بتاعت البلديه ما فيهاش تيكتس، لازم تشتري الكارد. فانت طالع بتمشي الكارد، الاتوبيسات الصغيره هي اللي فيها التيكتس. ففي حته برضه ان انت عشان تقول له عايز تيكت، التيكت بتاعت الناس العاديه ب3 ليره ونص، التيكتس بتاعت الستودنتس بليره ونص، فالفرق كبير، الفرق مش صغير. فعشان تاخد التيكت بتاعت الستودنت دي، سواء لو انت معكش الكارد، يعني لو انت معاك الكارد تشتريه من اي كشك تقول له انا ستودنت وتوري له الاثبات. لكن لو معكش لو انت هتركب الاتوبيس الصغير بتوري له الكارد وبتروح، مش هتقول له ستودنت عشان مش هيفهم الجمله دي. فعلمها لكم قبل ما تروحوا بير اورانجي. بير اورانجي معناها طالب، انا طالب. فيروح قايل لك كارد، فتوري له الكارد اللي معاك، خلاص هيقول لك. فانت هتبقى عارف قبلها اسال الايكي برضه بتاعك عندكم في السي تي دي الستودنتس التيكت بتاعت الستودنتس بكام. هي الحته دي بتشتغل كتير في حتت كتير، وفي كل المزارات اللي في اسطنبول بتعمل ديسكاونت للستودنتس. كل المزارات اللي في ازمير، الكلام ده كله، كل حاجه في تركيا سواء مزارات او ترانسبورتيشن في ديسكاونت للستودنتس. فهي جمله اورانج دي تبقوا حافظينها. اول ما تدخلوا اي مكان معاكم بقى الريستورانتس والحتت دي، اول ما تدخلوا اي مكان سواء سايت سينج سواء ترانسبورتيشن، كلمه اورانج هيقول لك اه او لا، يا ايبات يا هاير، حاجه من الاثنين. ايبات معناها اه، هاير معناها لا. فهي حاجه من الاثنين. يقول لك ايبات خلاص الحمد لله، هاير يبقى تدفع الثمن كله. وانا لما كانوا بيقولوا لي هاير دي كنت بمشي اسيبهم، كنتش بفهم، انا مش عايزه ادخل، ما بحبش المكان، مش عاجبني. بس كانت معظم الاماكن فيها. رجعت من تركيا صحيح كنت زياده 10 كيلو في الوزن. انا كنت رايحه تركيش ايرلاينز عشان تركيش ايرلاينز 50 كيلو، وانا رجعت 60 كيلو. عادي بتحصل. عملت ايه؟ فتحت الشنطه، سبت فيها السوفونيرز اللي انا كنت واخداها، وسبت فيها صوره اتاتورك وصوره العلم العثماني والكلام ده كله،
سبتها في الشنطه دي وما فضيتش منها حاجه، فضيت هدومي من الشنطه الثانيه وحطيتها في شنطه على ظهري، انا مصروفي في شنطتين على الطياره. حطيت في الاثنين، قعدت تهكبني فيهم، فضل معايا زياده قد ايه 5 كيلو. فالست فضلنا نتكلم وبتاع، قلت له بصي افتحي الشنطه دي، عايز تطلعي من حاجه طلعيها بالدست في نفس بتاعت بلدك، وعايز تشيلي صوره اتاتورك شيليها. قالت لي اتاتورك ايه ده؟ اشيل صورته؟ انت مجنونه ولا ايه؟ قلت لها طب حلو قوي، عايز تشيلي صوره العالم العثماني شيليها. قالت لي لا برضه انت مجنونه، ما تفتحي الشنطه. قلت لها الشنطه الثانيه مش زياده في الوزن، معلش الشنطه الاولانيه هي اللي زياده في الوزن، فيها كل حاجه انتوا بتحبوها، عايز تشيليها شيليها يا بنت الناس. طلعتني على المنظر ده. بتحصل، بتتحايلي على القانون بمعنى اصح. تاني بلد رحتها كانت بولند. بولند اول يوم رحتها نزلت من المطار، سالت يعني كنت عايزه اروح من السيتي للسيتي الثانيه، بس هو انا ما اعرفش ازاي بنروح للباص ستيشن. فسالت الناس اللي ما بيتكلموش انجلش في البلد، يا جماعه ردوا عليا how can I go to the bus station. طيب رحت للظباط how can I go to the bus station. يا ابن الناس ايه اللي هيقدر يوديك؟ فضلت 3 ساعات في المطار how can I go to the bus station. لا حياة لمن تنادي. وكان ساعتها معيش لسه انترنت عشان كانت لسه اول يوم، فمعيش داتا، فمش عارفه افتح جوجل عشان اوريهم يا جماعه الهي يسترك واروح للباص ستيشن ده، انا مش ما نمتش بقالي يومين مفيش. فهنا جت حته الاي بي بادي برضه اللي هي دي لازمه في الحته دي جدا، وفي كل حاجه عامه انا شايفه ان ليهم لازمه. كلمته سالته، دخلت لقيت واحده معاها انترنت، فقلت لها فبعت له على الموبايل، فراح رد عليا قال لي روح امشي كذا كذا كذا، ركبت ونزلت وخلاص، ورحت ركبت الباص ووصلت. وانا في بولند واجهتني كارثه ان انا رجلي اتكسرت وانا في بولند، بس عادي كملت وفضلت رابطه رجلي طول السفريه وكملت عادي. كنت رايحه بولند اديوكيشن، كان معايا مش في نفس البروجكت عشان في ناس فيكم بتقول ان هي معهاش في البروجكت ناس كتير، كنت انا في البروجكت معيش غير 2، بس كان في كذا بروجكت تاني في نفس الوقت. بروجكت كان فيه بنات اتراك، بروجكت كان فيه بنات رومانيانز، كلنا كنا مش مع بعض في الشغل بس كنا بنتجمع بالليل. فتعرفنا على بعض في اول يوم اللي هو الاورينتيشن داي اللي هو لازم تحضروه. الاورينتيشن داي ده هتتعرفوا على الناس كلها اللي معاكم في نفس مش نفس البروجكت بس في نفس الديوريشن معاكم هناك في نفس الوقت ده. هتعرفوا على الناس كلها، انا اتعرفت على البنات دي وكنت معاهم طول السفريه. كل ما بنسافر سافرنا مع بعض، احنا كنا قاعدين بين 3 سيتيز في بولند. كنا ال3 سيتيز الفرق بينهم كان نص ساعه، فكنا كل يوم في ال3 سيتيز بمعنى صح. بس في الويك اندز كنا رحنا كذا سيتي تانية مع بعض، وبعد ما خلصنا رحنا برلين مع بعض. انا كملت لوحدي، رحت براغ وفيينا وامستردام لوحدي عشان هم كانوا عايزين يكملوا المانيا، وانا ما بحبش المانيا لدرجه ان انا اقعد اكمل فيها. كنت بشتغل في اسمه ايه؟ في بريتش سنتر. دي فكره الاي بي بادي، قلت له انا عايزه سيم كارد نزل جابها لي، مش عارفه انا عايزه ايه نزل جابها لي. they are helpful, they are really helpful if you are a good person with them. if not not خلاص. She was the owner of the British Center. برضه I really loved her. She's my friend till that day. كنا كل يوم بعد ما نخلص شغل بدري لأن الباقيين كانوا بيخلصوا متأخر عني، كانت بتخرجني نروح في أي حتة لغاية ما هم يخلصوا وأقابلهم بالليل. كنت بشتغل في British Center. I was teaching kids in the British Center. اللي اتفاجئت بيه كان لسه شيء مريح بالنسبة لي إن الكيدز هناك كانوا بيتكلموا إنجلش زي العيال دي أكبر حاجة فيهم عنده 8 سنين. كانوا بيتكلموا إنجلش زي العيال اللي عندنا اللي في سنة رابعة أو 5. هو في ايه؟ انتوا جايبيني ليه طيب؟ فانا مره سالتها why am I here؟ Did you teach them English؟ قلت لها what English؟ لا historic what English؟ هم مش محتاجين حد يعلمهم English. كانت دماغهم حلوه جدا وماث وفي حاجات غريبه كانت بتحصل ورسم وميوزك. الموضوع كان مريب بالنسبه لي بس اطفال ما فهمتش ازاي هم كانوا اطفال بس ماشي عدينا. امبارح كنت بقول لكم represent your country وانا في بولند في الجلوبال فيليج داي. بدأت أتكلمهم عن Egypt و I told them something in this video. هو الصوت مش مسموع بس عموما أنا قلت لهم إن our history is 7,000 years ago. We are the first country we were in the world. فبعد البروجكت ما خلص أنا استفدت جدا من بولند إيه؟ إن أنا اتعرفت على ناس كتير. استفدت من بولند إيه تاني؟ إن أنا اتعلمت how to deal with kids with different languages لأن العيال كانت بتتكلم من ورايا بالبولش وكانوا تقريبا بيشتموا فيها من ورايا. عملت حركة قاسية عنهم، فتحت كنت فاتحة كان في ابلكيشن كده كنت فاتحة إن هو الابلكيشن بيسمع إيه بيقولوه ويروح مترجمها. ففي مرة لقيتهم في شتيمة في النص فرحت جبتها وريتها لهم. فضلوا عيني فيهم محمدين. قلت لهم you were screwing me by the way you said really bad words. فضلوا احمروا وخلاص. You know how to deal with people with the language barrier.
رحنا بعدها برلين. الناس اللي ناويه تروح المانيا، الناس اللي هتبقى في يوروب وناويه تروح المانيا بعدها، احلى حاجه في المانيا هي برلين بالنسبه لي. I went to Berlin, which was the cheapest country ever in Europe. برلين كانت ارخص من بولند. بولند المفروض رخيصه جدا في يوروب، هي ويوكرين وكده، بس بولند برلين ارخص جدا منها. وبرلين الاكل الحلال فيها كتير جدا، كل شارع فيه 17 محل تركي. وما تدخلوش السايت سينز براون علشان هي غاليه جدا. انا كنت بدخل الجاردنز بتاعت الكاسلز والباليس عشان اتصور واطلع الروف عشان اتصور، وما ادخلش جوه فما بدفعش حاجه. فالراجل يقول لي where's your ticket ma'am? I'm just going to the garden by the way I'm good. كنت بدخل اتصور من هنا، انا حره، انا جايه اتصور، انت مالك؟ انا مش عايزه ادخل اشوف الميوزيوم بتاعك. After it I went to Vienna. فيينا كانت اغلى شيء في الوجود، ويا ريتني ما رحت. فيينا غاليه جدا جدا. اخر حاجه رحتها لما فضل معايا فلوس كانت امستردام heaven of Europe عشان they love Egyptians so much. لو قلت احنا مصريين هتلاقوا كل حاجه عملوها لي. انا كنت قاعده في ريستورانت باكل، بعد ما كنت لقيت الراجل صاحب الريستورانت جاب لي شوكليت كيك وجاب لي عصير، فقلت له I didn't order those. قال لي not an order, it's a gift ma'am, you're Egyptian. ما فهمتش، ولقيته اتصور معايا وعلق الصوره، ما فهمتش في ايه. فقال لي really love Egyptians, you're Egyptian, just say you are Egyptian. فهي دي اكتر حته ممكن تذكروا فيها ان انتوا مصريين هي امستردام. دعوه بيه ده لاين بتاع ميوزيوم فان جوخ ميوزيوم في امستردام، وقفت فيه 4 ساعات عشان ادخل. عادي. فاينلي لازم تحضروا جلوبال فيليج داي. الناس اللي بتقول جلوبال فيليج ما بيقولوا لنا ندفع فيها، ادفعوا. It's really worth it. يعني you're going to represent your country. The best day ever. التريب كلها هو الجلوبال فيليج داي. ادفعوا فيه